شتي هاد الحياة، واي حاجة ركزتي عليها كتوصل ليها. عادي بين عينيك وخدم عليها وراك غتوصل. كانت زوينة وركزتي عليها راك غادي توصل ليها، كانت خايبة حتى هي وركزتي عليها راه غادا توصل. على دابا هذوك الناس اللي دايرين لاباس، اللي عندهم العاقه كثيرة، عندهم الشركات وعندهم الفيرمات وعندهم الفيلات، وكيمشيو اسيدي يدوزوا ال congé اسيدي في امريكان، في كندا. على شحال النهار الاول كانوا لاباس عليهم؟ الا راه بنادم النهار الاول راه كيبدا من ال zéro وكيبدا يتقاتل، كيدير الهدف بين عينيه وكيبدا خدام عليه وراه كيوصل. الا ما وصلش اليوم غيوصل غدا، ما وصلش غدا غيوصل بعد غدا. انا دابا كنعرف واحد السيد وما كان يكسب ما كان يعلم والو، مسكين وحلقت لك. ايوا سيدي افكر، قال سيدي انا خاصني ندير لاباس. مشى تسلف واحد 10,000 درهم من عند دوك اللي كيسلفوا مليون، جوج، 3، 40,000، 60,000. المهم تسلف عندهم، ابدا خدام. اش كيدير؟ كيبيع ويشري، كيمشي للدار البيضاء، يمشي لكراج علال، يمشي لدرب عمر، يرجع للكيران، يجي في الكار، يرجع تاني للدار البيضاء، يبيع ويشري. المهم خدام غادي جاي، الدار البيضاء كراج علال، المهم غادي جاي، كازا الدار البيضاء كراج علال درب عمر، غادي جاي غادي جاي تبارك الله. واحد النهار الشوفار هما يتلقاو ليه، اداو ليه كاع داكشي اللي عنده. دابا راه غادي جاي للدار البيضاء كراج علال درب عمر، كيقلب على دوك الشوفاره شي 6 شهور باقي ما لقاهمش. مسكين ولا باغي عاقل وما بقاش لقاه.